بزاف المرات ونعاود نزيد نقول عاوتاني، هاد خينا ديال مشعل هذا دابا اللي بارك يهضر وباكي يوري المغاربة وكيوصي المغاربة اش يديروا، كيوصي المغاربة باش ينوضوا ضد النظام ويغيروا السياسة ويغيروا النظام ويغيروا كل شيء. تبعوه المعاز ديال ايران اللي كاينين عندنا في المغرب، وشدوه الاخرين دوك صحاب الاجندات اللي اصلا سياسات خاوية فاشلة عندهم، عمر بابا ما تصدق، حتى ركبوا على القضية الفلسطينيه. هاد خونا خالد مشعل فين ساكن؟ في قطر. OK، هاد السيد هذا اللي كيعطينا الوصايا حنايا وتيقول لنا المغرب اش يديروا وقولوا النظام ديالكم، هي بالعربية نوضوا quatrième مع النظام ديالكم، بالعربية direct من الاخر. علاش كيهضر معكم بحال هكا؟ حلقاكم اغبياء، ولا حشومه نقولوا اغبياء، المغاربة smart people، نقولوا نتوما سذجاء باش تكون زوين politically correct. OK، سذجاء جدا جدا. علاش؟ لان المغرب حنايا معلميه في كل شيء، باغي نفوتوا الناس في كل شيء. OK، ماشي في كل شيء، حنا كنبغيو نفوتوا الناس غير في داك الشيء اللي كيبان، ما كنبغيوش نفوتوا الناس مثلا في التقدم، في القرايه، في الثقافه، في العلم، في الطلع نطلعوا القمر، ها نختاروا شي حاجة مثلا. هذه لا، كنفوتوا الناس على الخروج ديال فلسطين. الناس العرب كامل خرجوا مرة ولا جوج، المغرب ولاو كيخرجوا 6 مرات في النهار كل شيء، ولاو عفسوا على الوطن وعفسوا على المقدسات ديال الوطن، عفسوا عليهم ولاو كيهضروا كيفوتوا كل شيء، باغيين يفوتوا العالم كله، باغيين يوريو العالم بان حنا كنحبوا فلسطين اكثر من مامانا. لا سي، انا كنحب ماما احسن من فلسطين، وكنحب الارض ديال المغرب احسن من فلسطين. هذا هو الغطاء درتو، بحال شي واحد خلى ماما وبابا ووليداتو ميتين بالجوع في دارهم وعندهم مشاكل، والوالدة ديالو خصها اللي يركب اللي يدير لها الدواء ويعطيها الدواء ويعطيها الماكلة والمسائل، وليداتو يوكلهم ويشربهم. خلا وليداتو دارو ومشى خرج للشارع كيعاون في الناس: اجي نعاون انت، اجي نعاون انت، اجي نعاون انت، اجي نعاون انت. واش هذه logique؟ هذه القضية مزيانه هذه؟ عائلتك هي الاولى، والديك هما الاولين، دارك هي الاولى، ودارنا هي المغرب، والدينا هي المغرب، وليداتنا هو المغرب هو الاول. وما نعطي الحق حتى واحد باش يهضر على المغرب، وحتى واحد ما يجي عندي انا ويعطيني advice. اجينا هذاك خالد مشعل اللي يجي كيعطينا حنايا الدروس في الارهاب، اجينا نقول لك اس ولا انت ولا ذاك هانيه ولا الفريق ديالكم الارهابيين كاملين، 700 مليار دولار فين هي؟ فين درتوها؟ علاش الشعب كله ميت بالجوع؟ علاش مثلا؟ الاولى. الثانيه، هذيك البلاد اللي جالسين فيها وعايشين فيها الحياة السعيدة وكتخلصوا مزيان، ما ضربتوش الحساب بان فيها اكبر محطة بارطاجيو، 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 بارطاجيو.